الف مبروك المنتخب المغربي الاولمبي بالفوز ديالو على المنتخب المصري بسداسيه نظيفة مكناته من انه يفوز بالميداليه البرونزيه في سباق المركز الثالث في اولمبياد باريس 2024. وهنيئا لسفيان البقالي باحرازه الميداليه الذهبية، وكيف ما كيقول المثل عليه الذهب للذهب دائما. وانا فرحان بزاف بالاهداء ديالي للبلد ديالي هذه الميداليه هذه اللي ماشي سهلة، خصوصا هذه السنة هذه. فتعبت صراحة، ما نكذبش عليك، هذا العام هذا ما كانش عندي سهل، كانت عندي اصابه، وصلت للمرحلة ديال انني ما قررت ما غاديش غنشارك في الالعاب الاولمبية، ولكن الحمد لله ربي كبير انني استطعت انني نتغلب على الاصابة ديالي. فالحمد لله تمكنت من انني نتجاوز الاصابة ديالي، ما خديتش السباقات، ولكن قدرت انني نعوض بلقب اللي هو غادي هو بطل اولمبي. وكنتمناو فرص عظيمة في المسابقات اللي جاية في الاولمبياد وفي جميع المسابقات الكروية.